ساحر يا قناص يا كاسر بقلوبنا نسميك ياسر الاسر. مساء النور والخير عليكم جميعا وعلى مشاهدينكم الكرام اخوي مصطفى. ياسر يحبونك ويحبون عشرين. لعب بلا حدود في عالم بلا حدود. محبوه تجاوزوا حدود المملكة وحدود القادسية والهلال ليحقق الإجماع سعوديا وعربيا. كان يعرف بالكسر القناص لكنه الآن أبو عبد العزيز، وهدية عبد العزيز لم تتأخر، ففي أول ظهور بعد الخبر السعيد عاد ياسر ليهز الشباك ويحتفل مع عشاقه، فكانت الفرحة فرحتين. هو مطلق السهام القاتل الذي لا يرحم الخصوم، وهو أفضل لاعب في آسيا. توقع الكثير أن يمهد تكريم سيدني لمحطة احترافية أوروبية، وانتظرنا أن يبهر ياسر في الملاعب العالمية، لكن المفاوضات مع مانشستر سيتي الإنجليزي لم تكلل بالنجاح. لاعب بلا حدود في عالم بلا حدود. كان قائد الزعيم وقائد المنتخب السعودي طويلا، اقترب من كأس آسيا لكنه تعثر وزملائه في الخطوة الأخيرة. تأهل إلى مونديال ألمانيا وسجل فيه، لكنه تنازل عن مونديال جنوب إفريقيا في اللحظات الأخيرة. وجوده مؤثر فاعل واسمه مرعب مخيف، مواهبه ساحرة وأقدامه من ذهب. يسجل الأهداف المستحيلة ويستعيد هذه الأيام نجاعته وتركيزه بعد تراجع مفاجئ بسيط. المقبل واعد والانتظارات كبيرة، فالهلال يجتهد لاستعادة زعامة آسيا، والمنتخب يخطط لاستعادة حضوره المونديالي. إنجازاته بالجملة وألقابه الشخصية تعددت محليا وخليجيا وآسيويا، ليكون بحق لاعبا خارج الحدود في عالم بلا حدود. محمد قردبو.